سلام حبوبات قلبي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير في صحة جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو la vidéo ما نساوش كالعادة نصلي ونسلموا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. كما راكم تشوفوا حبوباتي، جيتكم بوصفه خفيفة ظريفة وبزاف بنينه، وكما نعرفوا راهو وقت سمك الطونه، راهو داير حيله وراهو كاين partout، يعني وين تروحوا تلقاو الحواتة حاطين السمكة هكذا كبيرة، حوتة كبيرة، ويبيع لكم بالطرف. شوفوا كيفاش تجي حبوباتي، ما تجيش ناشفة. ودرت لكم هنا طريقه تاع الروز هكذا سهلة ثاني، نرافقوها مع la sauce تاعنا. اول حاجة شوفوا، حكمت tranche هكذا تاع thon، كنت قطعتها انا هكذا مكعبات هكذا كيما راكم تشوفوا. ما ترقوهاش بزاف وما تخليوهاش خشينه بزاف، هاني نعت لكم في السمك تاعها. هنا تحبوا القدرة تاعكم ولا تحبوا حتى طيبوها غير في المقله. نسخنوها مليح ونديروا فيها شوية تاع زيت. شوفوا راني ما كثرتش كمية زيت. وصفه صحية بزاف بنينه ومعمره ب les vitamines. مادام راهو الوقت تاعها profitez، اشريو منها قطعه وديروها، يعني فيها بزاف فوائد وبنتها ما نحكي لكمش، تجي بزاف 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 بنينه. حبيت اليوم نعطيكم طريقه اللي نديرها بها. شوفوا، نحكم بعد ما تسخن هذيك الزيت نحط هكذا هذوك الشرائح تاع ال thon، نحطهم كيما هكذا. راني مقويه عليهم النار، رايحة نعطيهم تحميره برك حبوباتي. هي ما تديش وقت بزاف، ما تنقصولهاش وما تخليوهاش تطول باه ما تجيكمش ناشفة. هكذا تعطيوها تحميره على نار قاويه، وثم ثم تعاودوا تنحيوها. شوفوا هنا راني كنت بعد ما كنت يعني حمرتها من تحت، رايحة نقلبها ونزيد نعطيها تحميره واحدة اخرى من الجهة الاخرى. ما درت لها لا ملح لا حتى حاجة، درتها هكذا وحدها. شوفوا هنا حبوباتي، بعد ما حمارت هكذا رايحة نجي نعاود نحيها نحطها هكذا بجيه، ومن بعد رايحين نوجدوا la sauce tomate تاعنا مع بعض. كنت اليوم درت لكم الوصفة تاعها هكذا en sauce، تجي روعه روعه، كيما قلت لكم بنينه. ترافقوها هكذا مع الروز، تحبوا ديروها مع بطاطا كيما حبيتو. انا حبيت ندير لكم طبق صحي، طبق مليح. اذا حبيتوا ندخلوا في وصفات صحية خليوا لي حبوباتي في التعليقات، ما كان حتى مشكل. بعد ما كنت نحيتهم هنا كنت رابيت حبه كبيرة تاع طماطم مليحة مع زوج سنات تاع ثوم في نفس المقله اللي كنتو طيبتو فيها ولا القدرة تاعكم. رايحين نديروا هذيك الطماطم مع الثوم ونبداو نقليو فيهم. هنا راني وليت على نار قليله برك، رايحة نزيد لهم هكذا حوالي ملعقة صغيرة تاع la tomate concentrée، ونزيد نقليها مليح مع هذيك الطماطم والثوم. نقليوها هكذا الطماطم به تعطينا بنه روعه ولون هايل. هنا حبوباتي نجيو بالنسبة les épices. واش عندي؟ عندي شوية تاع فلفل الاحمر، الكزبر، الملح، شوية تاع راس الحانوت، الفلفل الكحل والكمون، وريقه تاع رندولي عندها الزعتره، زيد دير عراف هكذا تاع زعتره. هنا ما كانش متوفرة عندي، mais ديروها ثانية راح تمد بنه روعه. رايحة نحط هذوك les épices نزيدهم على الطماطم ونزيد نقلي كلش هكذا مع بعضها. قلت لكم راني غير على نار قليله حبوباتي. كي تعودوا تقليو في ال thon هذاك رايح يعطيكم واحد الريحة تحسوا تفهموا باللي راهو بزاف بنين. بعد ما تتقلى هذيك الطماطم تاعنا هنا نوليو نعاودو نقلبو هذاك ال thon اللي كنا نحيناه، نعاودو نقلبوه، نعاودو نقليوه غير شوية قيس ما يشرب لنا بنه les épices وبنه الطماطم بهذا الشكل. ما تكثروش عليه التحيط parce que ما فيهاش الروح باه ما كيما نقولوا ما تسهريلكمش. وهنا رايحة نجي نزيد لها الماء. بالنسبة للماء حبوباتي ما تكثروش الماء. شوفوا انا كنت زدت الكاس الاول ماهوش معمر، ما سخون، ديروا ما سخون، وشفت يعني نزيدو ونشوفو قيس ما نغطيو ال thon نجيو معاه قد قد، ماشي تغطيوه نجيو معاه قد قد. هنا راني زدت شوي، ها شوفوا قيس ما نجيو معاه قد قد برك باه نتحصلوا على la sauce تاعنا تجي خاثره وبنينه. ورايحه كيما نقولوا نغطيها ونخليها تطيب، راهي ما تديش وقت في الطياب، وصفه سريعة وبزاف بنينه، والاهم انها مفيدة، فيها بزاف فيتامينات. نتمنى انكم تجربوها. نغطي عليها ونخليها بجيه. في الوقت انا اللي كنت نوجد في la sauce tomate تاعي، هنا كنت حطيت الماء يغلي. وحكمت كمية تاع الروز، يعني غسلتها مليح. هذا الروز اللي ماهوش بسمتي، الروز العادي، حكمت غسلته مليح مليح، لازم تغسلوه مليح مليح حتى تنحيو له النشا تاعو مرة، وتشوفوا الماء تاعكم ولا ابيض. توليو تحطوه في الماء اللي كنتو غليتوه، ونديروا له شوية تاع ملح وشوية تاع فلفل، ولا عندكم الهيل زيدوا له زوج حبات تاع الهيل، رايح يعطيه بنه روعه روعه. ورايحين هنا تبداو تغليو فيه. شوفوا كي تحطوا نتوما الروز تاعكم رايح لازم الماء يطلع فوقه، رايح شغل تحسوا الماء راهو double تاع روز، وتخليوه حتى يطيب، ومن بعد تنحيوه تصفيوه وتشلوه، وهاو هكذا يكون الروز تاعكم واجد، يجيكم على حبه. دوك تشوفوا بلي راهو على حبه. هنا شوفوا ال thon تاعنا بعد ما كان طاب، شوفوا هذيك la sauce كيفاه جات حمراء، الله الله جات خاثره. وال thon شوفوا راهو يبان بلي ماهوش ناشف. ما تخليوهش كي قلت لكم، ما طيبوهش على نار قليله، ما تخليوهش حتى يولي لكم كيما نقولوا كي النيلو، خليوه هكذا يبقى مليح. وشوفوا الروز تاعنا كيفاش يجي على حبه. وبهذا حبوباتي يكون خلاص الفيديو تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ونال رضاكم. ما تنساوش تخليو لي j'aime ورايكم في التعليقات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.